بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا اولاد ويا اخواتي، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم، وهنقول لا اله الا الله وحده ولا شريك له، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وهنقول اللهم صل وسلم على حبيبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى اهله واصحابه اجمعين صلى الله عليه وسلم. هنعمل معاكم وصفه يا بنات. انا السكاكين عندي سكاكين كتيره وكلها تلمه بصراحه، كل السكاكين اللي عندي تلمه. هبقد بقى لو واحده لو احمد يعمل لي يحميهاش. هنا معايا دجاجتين. طبعا بعمل لكم وصفه تنفع ان شاء الله لرمضان والعزومه. لو عندكم عزومه او حاجه عايزين هتغيروا يعني ايه تغيروا في الفراخ، يعني بدل ما نعمل مشوي مسلوق هنعملها نخليها ونعملها محشيه برضه. اشوف السكينه حاميه شويه. بنيجي بقى قطعنا الدجاجه يا بنات اهي دي. طبعا انا على طول بخليها بشيلها من الدجاج، ملهاش اي لازمه في الدجاج كده. وهنمسك الورك بقى نعمل فيه اهو يا بنات، نمسكه نخليه. بسم الله الرحمن الرحيم. انا بتكلم على الفيديو عشان كده ما بطولش معاكم. هي خليانه سهل خالص، بس براحتنا كده نخليه كده براحتنا، ما بياخدش يعني حاجه اهو. هي العضايه هي بنات، وبنيجي كده اهي العضميه اهي، وبنيجي برضو على العضميه التانية دي اللي بعملها اهي. انا هوريكم واحد بس عشان ما اطولش معاكم في الفيديو. دي العضميه اللي هي زي القفص كده اهي. دي العضميه دي برضو اهي، ودي العضميه دي برضو اللي في النص دي ما بتاخدش حاجه. هنخلي برضو حواليها كده الاول اهي. بنخلي براحتنا يعني. انا بصراحه بخاف من السكاكين الحاميه، يعني الحاميه اللي قوي دي مش بحبها، بس بتبقى حلوه برضو، بتنفع والله. هي ما بياخدش خليه حاجه يعني. الورك اهو في ثواني اهو اتعمل اهو. بنيجي كده يا بنات اهو اهي، شايفين العضميه بنخليها ما بنسيبش فيها اي حاجه خالص اهي. اهي كده خليت واحد اهو يا بنات. هنا معايا بقى ميه بليمون اهي. نغسل كده ونخلي خليه واحده، خليه دجاجه. والصدر برضو عاملاه نفس القطعه برضو 2 اهو كده. انا عملت ورك معاكم. هعمل صدر بقى معاكم. شوفوا يا بنات، انا ما برميش حاجه منها على فكره. الدجاجه ما بترميش حاجه منها، يعني تقولوا ان الدجاجه بتتبهدل او حاجه او كده، لا. اهو كل اللي انا مطلعاه هنستخدمه اهو. هاجي اعمل صينيه دجاج في الفرن، هاجي اعمل دجاج بشوربه اي حاجه، بس انا هتبله تتبيله خفيفه كده، شويه ملح وشويه فلفل وشويه كركم او اي حاجه، واعينهم في الفريزر. هغسلهم واصفهم من الميه حلوه يعني. اما اجي اعمل دجاج هعمله ما بنرميش حاجه، او هنغسلهم برضه في الميه وليمون واللي بيترمى منه ملوش اي لازمه اهو. ده اللي بيترمى اهو منه ملوش اي لازمه اهو. الحاجات اللي بتترمى هي ملهاش اي لازمه، لكن الدجاجه لا بتتبهدل ولا بيطلع منها حاجه. ده الصدر اهو. عايزين توسعوه زياده هتفتحوا فتحات كده او هتدقوه، بس انا مش عايزاه قوي عشان انا هحشيه. هفتحه كده، مش هدقه، مش عايزاه رقيق قوي اهو. وهياخد حشوه ما شاء الله حلوه، وهنحشيه وهنعملهم وصفه حلوه. وده الورك اهو برضو نفس النظام اهو. هنحشيه برضو كده وهيبقى برضو جميل كده اهو. وكده بقى احطهم في الميه من انقعهم شويه واصفهم من الميه قوي، واتبلهم ساعه ولا حاجه قبل ما احشيهم، وبعدين نعمل حشوه مع بعض. هنا بقى هنعمل التتبيله. طبعا انا نقعت الدجاج
بالليمون والدقيق زي ما انتم شايفين كده، بقى شكله جميل اهو حلو. نعمل بقى التتبيله بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. اي فلفل عندكم اعملوا، حطوا الفلفل بدي تسكره كده للحاجه وبدي لها نكهه حلوه. مش لازم تكتروا يعني الفلفل في التتبيله، حاجه كده بس شويه. طبعا مش هاخد ده كله، هاخد حته بس اهي، لان انا احط في الحشوه برضو فلفل كده مع الثوم وبشر ليمون. عاملين الليمونه بس الجلده اللي فوق دي يا بنات، بس الجلده الخضراء بس مقطعينه كده، الجلده الخضراء يا اما نبشره بالمبشره. ومعايا هنا برضو عصير ليمون اهو كده. التتبيله بتاعتنا معانا بقى نعناع وعود كزبره اختياري بقى، بس هو طبعا هيبقى جميل جدا وريحه جميله جدا جدا كده. بقى ده التتبيله بتاعتنا. هضربه بقى وارجع لكم كده عشان ما اطولش عليكم. كده يبقى التتبيله بتاعتنا كده. هنحط بقى بسم الله الرحمن الرحيم. هنحط بتاع 3 معالق كده زيت زيتون، بتاع 3 معالق زيت زيتون. والتوابل بتاعتي، التوابل ايه يا بنات بقى؟ مش مكتره يعني، من كل حاجه حاجه بسيطه جدا على فكره. هنا نص معلقه توم باودر، نص معلقه بصل باودر، معلقتين على الدجاجتين، دايما على الدجاجتين المشويين او متبلين او اي حاجه. معلقتين ملح بتاعه الشاي الصغيره دول، معلقتين ملح عشان الوصفه الحاجات دي ما بتنزلش ميه، اللي بتنزله بتشربه تاني فبنقلل الملح. هنا شويه توابل مشكله، شويه توابل اللي هي الهيل والفلفل الاسمر والقرنفل والقرفه، وده شويه بابريكا اهم. خلاص اهو التوابل اهي بتاعتي. هنقلب الكلام ده كله كده مع بعض اهو. هحط هنا شويه وهنا شويه. نتبل، احتاجنا هناخد، محتاجناش هحتاجهم لحاجه تانية. دول هقول لكم الوقت هعملهم ايه برضو. التتبيله اهي جميله جميله اهي، الاساس فيها الثوم وزيت الزيتون. التتبيله دي جميله جدا وبندوقها برضو. بس هي المعلقتين الملح صغيرين مظبوطين على ايه؟ على الدجاج يا بنات. هنا نتبل بقى الدجاج بتاعنا. باخد كده يا بنات الدجاج كده زي ما انتم شايفين اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. الوصفه دي جميله قوي، تنفع في العزايم، تنفع في رمضان ان شاء الله نعيشنا ولنا عمر، يعني تنفع على السفره. جميله شكلا وطعما وجميله، هتبقى جميله كده ان شاء الله، جميله جدا ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الوصفه دي يا جماعه مش هتلاقوا حد عاملها، والله العظيم ما شفتها من اي حد. انا عاملاها، انا يعني مفكره فيها وعاملاها، وانا اللي عاملاها. دي مش الحمام الكذاب يا جماعه، دي وصفه انا فكرت فيها وقلت اعمل ايه، اشوف دجاج مخلي احاول اعمله، يعني الدجاج المخلي ده واعمله وصفه تانية تكون جديده يعني. وانا عملت بنفس الوصفه ومعاكم اهي، وان شاء الله تعجبكم جدا وهتبقى جميله جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. التتبيله نفسها ريحتها طالعه تحفه يا بنات، والله التتبيله نفسها ريحتها طالعه تحفه. هكمل الباقيين اتبلهم نفس الطريقه كده. تبلت الدجاج يا بنات جميل كده، جميل ان شاء الله. هنروح بقى نعمل ايه الحشوه بتاعتنا كده. حطينا طاسه كده حلوه على النار كده يا بنات، ونحط ايه بقى، هنحط كده معلقه سمنه بلدي كده. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا احنا معانا حشوه هنديلها تشويحه، الحشوه كلها هنديلها كل حاجه منها تشويحه حلوه كده. هنا معايا بطاطس اهي،
تشويحه كده على نار عاليه، يعني ايه نقعد نشوح فيها كده لما تاخد لون ذهبي ونشيلها ونحط ايه، نحط حاجه تانية، نحط الدجاج مثلا كده يا بنات. انا مش عايزه البطاطس تتحمر، واخدين بالكم اللون الذهبي ده كده كفايه قوي عليا. انا عايزه اللون الذهبي ده بس كده يا بنات. بسم الله الرحمن الرحيم. هطلعها كده عشان نحط السمنه تانية. ههدي النار على ما ايه، على ما اطلعها. انا مش هحمر حاجه خالص، انا كله بس هي الدجاج اللي هديله برده لون حلو. بس انا هحط الاول الفلفل اهو تشويحه برده. ده البطاطس اللون الذهبي الحلو ده بس يا بنات كده. وادي الفلفل تشويحه بطلعه واحط ايه الدجاج. واخر حاجه ايه البصل، لان انا مش هحمر البصل برضه، انا هديله تشويحه واحده بس كده. نعلي النار على الدجاج ياخد تشويحه واحده واطلع على الفلفل. كده ريحته طلعت خلاص، مش محتاجه اكتر من كده يا بنات. كده خلاص. الدجاج ده لو انتوا فاكرين البانيه اللي انا كنت عاملاه، الدجاج القطعه اللي كانت طالعه منه اللي هي الموزه والحتت الناعمه دي، انا تبلت يومها وحطيته في الايه في الفريز زي ما انتوا شايفين كده. قلت اعمله يا اما الحمد لله، يا اما سمبوسه، يا اما نعمل له جلاش، يا اما نعمل له بقى الوصفه اللي انا هعملها دي برده. يعني لو انتوا بتاكلوا دجاج وتقطع منكم شويه كده، او الحته اللي بتبقى الموزه الناعمه دي، بتعملوا ايه، تتبلوها وتشيلوها في الفريزر، في اي وقت تحتاجوها تلاقوها. كده يا بنات انا ما حطيتش غير معلقه سمنه واحده، معلقه سمنه بلدي واحده اللي حطيتها في الوصفه دي كلها. وتتبلت الفراخ وزيت الزيتون زي ما انتم شايفين. دي بقى هديله بس، مش هحمر البصل. احنا عايزين اكل بارد، اكل كده ان شاء الله نعمله في رمضان كده. كل عام وانتم بخير. عايزين اكل بارد، اكل ريحته حلوه، اكل يكون جميل ويكون هادي كده ويكون خير. انا ما بحمرش البصل يا بنات للاكل خالص. حاجات معينه، الكشري المصري، البصاره، اللي هي حاجات كده معينه. كده هعمل ايه بقى؟ هنا بقى التتبيله اللي انا هيشها هحط هنا برده معلقه، لان الفراخ كان متبل. بس التتبيله ده عارفين انا احطها ليه؟ عشان البطاطس وعشان الفلفل. معلقه اهي كفايه قوي برده، مش هحطها كده يا بنات. هحط ايه تاني بقى؟ اهي دي الحشوه بتاعتي يا بنات. عايزين تزيدوها رز زيدوا رز، حمروا البصل وحطوا عليه شويه رز وشوحوه وحطوا برده الحاجه دي عليه. عايزين تخلوها زي ما انا هعملها كده، انا هحط فيها معلقتين جبنه، شويه جبنه موزاريلا ما بتبقاش حادقه، احط فيها شويه جبنه موزاريلا. خلاص يا بنات كده الوصفه بتاعتي معايا جاهزه اهي، ولا محمره بصل ولا محمره اي حاجه. شايفين الجمال والحلاوه اهي. تشويحه بس كله يشرب من التتبيله ومن بعضه واطفي عليه. ايه رايكم في الحشوه يا بنات؟ والله اقسم بالله الريحه طالعه تحفه تحفه تحفه. ممكن تعملوه دي كده، تعملوها سندوتشات برضو، تعملوها مع اي حاجه تانية كده لحالها كده تحفه تحفه بصراحه. طالعه الريحه مش هقول لكم الريحه شكلها ايه الا ما تعملوها وتجربوا. هنا بقى معايا شويه كده مكسرات، عايزين تحطوهم تحطوهم، ما تحطوهمش يا بنات اي حاجه عندكم، مش هقول لكم حاجه معينه كده اهو. برضو بقى النكهه زادت. او شوفوا الدجاج متحمر عامل ازاي، شايفين الحشوه يا بنات؟ حشوه تحفه. يلا بقى نحشي مع بعض بقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما قلت لكم لو عايزين تعملوا معاها رز، شويه رز، اعملوا شويه رز زي ما انتوا عايزين، زي ما تحبوا. هنا بقى معايا شويه جبنه كده، يعني ايه نص معلقه كده على كل واحده، مش هنكتر اول حاجه، وهنمسكها نقفلها القفله اللي احنا اللي ترضينا بقى اهي. انتوا عارفين ممكن تعملوها كده اهو، تقفلوها كده اهو وتحطوها كده في الصينيه من غير ما تقفلوها بخشب ولا حاجه. هتمسك على فكره، هتمسك، بس انا هقفلها بالخشب معايا اهو. هقفل كده بالخشب، يعني قافله اي كلام يا بنات كده، لان هي كده كده الحشوه مش هتطلع. لما نحطها في الصينيه ونقلب الفتحه لما اللي تحت مش هتطلع، عمرها ما هيطلع منها اهي. بتقفلوا بقى كده اهي يا بنات، ولو حاجه طلعت بترجعوا تحطوها من اي مفرز فيها، اي منفذ كده حته مفتوحه ولا حاجه، بتحطوا الحشوه اللي طلعت منها. دي اتكسرت، اجيب واحده تانيه اهي، وبنيجي كده اهي يا بنات اهي كده الحشوه اهي. هي بنات لو في حته مفتوحه خلوها مفتوحه، خلوها دخلوا الحشوه الباقيه منها اهي اهي. وفي الاخر هدينها بقى اهي مقفوله اهي زي الفل اهي يا بنات. وهحط بقى في الصينيه، مش هحط في الصينيه اي حاجه خالص اهي. ممكن احط ورق الزبده وممكن ما احطش عادي اهي. انا عشان بتكلم بس على الفيديو ومش عايزه اطول معاكم كده يا بنات. عشان الدجاج بتاعنا الوصفه الجميله اللي قوي، اتبقى شويه دجاج، ممكن بدل عشان ان احنا كنا بناخد منهم ممكن نعملهم تشويحه تاني على النار عشان ايدينا، او خدنا منهم تشويحه واحده، تعملوهم سندوتشات، تعملوهم في سمبوسه، تعملوهم في اي حاجه. الحشوه جميله جدا جدا دي. هنعمل ايه بقى؟ هندخل الوصفه بتاعتنا على الفرن طبعا على طول، مش محتاجه اي حاجه. شويه بابريكا بساط قوي قوي، وشويه كده زيت زيتون. انا قايله لكم وصفه جميله خفيفه وفي نفس الوقت جميله قوي اهي. بندهن كده خفيف بس كده اهو يا بنات. وهنعمل وهندخل بالوصفه على الفرن طبعا سخن، مولعه الفرن وعلى الشبكه في النص، ونحط الوصفه بتاعتنا. هغطيها بورق فاير لمده 5 دقايق، 5 دقايق بس. هي مش هتاخد سوا كتير، مش هتاخد سوا كتير، ان شاء الله نص ساعه بالكتير وتطلع من الفرن. الحشوه طبعا مستويه، والدجاج طبعا متبل ومفرود، مش هياخد وقت، وان شاء الله هتستوي ان شاء الله معانا على طول. وكده ندخلها بقى على الفرن بتاعنا. ايه رايكم بقى؟ اهي ريحتها تحفه من قبل ما تطلع من الفرن. شوفوا يا بنات، 10 دقايق كده بالغطا، 10 دقايق بالغطا، وبعدين هنشيل الغطا كله ونسيبها تاخد لون ونطلعها. شايفين يا بنات الدجاج بيعمل ايه بقى دلوقتي؟ شايفين بيعمل ازاي؟ عايزه اوريكم الشكل والريحه اللي طالعه. شايفين الجمال والحلاوه كده بقى. المرحله دي انا هكشفه بقى ياخد لون. شايفين واحد بيغلي ازاي؟ هكشفه بقى ياخد اللون وكده يطلعه بقى. يعني هو خد له 10 دقايق، كمان 10 دقايق بنكشف بقى الورق من عليه ونطلعه، وكده جميل قوي كده معانا بقى. ايه رايكم يا بنات في الجمال والحلاوه الوصفه الجميله دي؟ ايه رايكم؟ الريحه طالعه تحفه ما شاء الله. عايزين تشوفوا بقى الوصفه بتاعتنا، عايزين تشوفوا الجمال والحلاوه يا بنات.
نقطع لكم منين، من الصدر ولا الورك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين يا بنات الله على الجمال وعلى الحلاوة؟ شايفين؟ تحفة بقى. انا حطيت حتة سخنة عشان كده مش عارفة اتكلم. والله الوصفة جميلة والفراخ مستوية والحشوة كده جميلة. بسم الله ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم. هنا انا عاملة معايا صوص اهو مونونيز مع طحينة مع زبادي يا بنات. عايزين بقى تاكلوها، هي تتاكل كده بدون حاجة على فكرة. طبق سلطة خضرا معاها وخلاص. رايكم في الوصفه الجميله؟ الفانه والشفا بقى عشان ما اطولش او اكتر من كده. والوصفه جميله قوي، اعملوها وجربوها، وتنفع في العزايم، تنفع في العشاء، في الغداء، في اي وقت تتعمل. وصفه خفيفه جميله، كل حاجه فيها حلو. حطوا لنا لايكات كتير وشيروا لنا الفيديوهات وجزاكم الله خير، وكل عام وانتم بخير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.